احنا صحينا. 1 2 3. هلا هلا. شو بتصحى بتنط؟ ما بعرف، هي بتصحى بتنط قبل ما تنام بتنط. لا عم بتنطي بابا. هلا هلا. اي بس بس اقعدي شوي، اقعدي. جودي، اخ اخ اخ. حيث وبدنا نشتري اغراض للبيت، نشتري الصالون، نشتري غرفة زينة. وين رايحة؟ هاي هاي، يلا نصور فيديو. يا حول. زي ما انتم شايفين لسه البيت فاضي، بس في عنا هاي الطاولة اجت معنا من البيت القديم. نبلش الفيديو، تعالي يلا. هاي هاي، كيف حالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. vlog جديد. vlog جديد. زي ما انتم شايفين البيت اللي ورانا لسه فاضي، فاحنا هلا وين رايحين؟ هاي عند غيث؟ لا مو غيث ماما. ال vlog الماضي كان غيث، هذا ال vlog راح نروح ندور على اغراض للبيت. ايوه. ايه لا بدنا نروح نشتري عفش للبيت، وهذا ال vlog ان شاء الله بدنا نروح ندور على عفش للبيت عشان يصير بيتنا كبير. كبير. فانا هذا ال vlog صورته على اكثر من يوم، على اكثر من مكان، و المهم بدنا اياكم تعملوا like، بدنا اياكم تساعدونا وتنقوا معنا الاغراض تاعت البيت، او يعني تعطونا ذوقكم. يمكن يكون يعني مثلا اذا شو. طيب شو حابة انت مثلا هون الحيط كيف يكون؟ شو حابة تكون؟ شو حابة تكون؟ هي صايرة ببغاء. like share subscribe. ايوه 1 2 3 بس. نحن بالمول، زينة لازم كالعادة نضيع ساعة كاملة من حياتنا حنلعبها بال يلا. سكرتي علي. تعي بابا تعي. مش معبي عينك زلمة، انا بتقولي تعي؟ تعا اسمها، مش جاي، روح لحالك. وي اوه زينان انا تعبت خلص، هلكت سماي هاي. روحي تعي، روحي انت تعي. هق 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 هق. خلصنا العاب وشافت امها، يلا خلصت مصلحتك. مين قص لها شعرها؟ لا والله. لا والله. اهلا اهلا. دخلنا على ايكيا. زينة انت اليوم رايك مهم، انت خلص YouTubers عظيم. حاليا عم ندور كثير، في option كثيرة، بس هبه عم تحكي لي بتقول لي يعني حابة تكون عندها زي هيك قصص اللي هي هيك خفيفة مثلا، او طاولات تكون مثلا طاولة النص تكون هيك طاولة كبيرة وطاولات صغار، مثلا طاولة كبيرة واحدة من هاي واربع خمس طاولات حواليها مثلا، او 3 طاولات 4 طاولات، يعني هيك بهي الطريقة. وهدول يكونوا جنابيات الطاولات، يعني زي هيك مثلا بس يكون لونهم ابيض. يعني احنا اليوم مبدئيا رايحين shopping، اول مكان ندخله هو ايكيا، لسه ما دخلنا اماكن كثير، بس مبدئيا اتوقع حنلفلف الدنيا كلها. شو؟ ني ني ني. سعد دينك. اوه هاي شغلات لغرفة زينة. ما عجبتها الغرفة، عجبها الطابق. ممكن ننقي غرفة من اللي عم نلفلف عليهم هلا، ممكن، بس لسه ما حنجيب شيء هلا، لسه لبعدين. شو حلو؟ تمام وضعك انت هيك مرتاحة؟ okay هيك تمام، للطول هيك. يعني ما شاء الله طويلة من هلا. عن جد هذا حلو. هذا ممكن نفكر فيه صراحة. 450 درهم والله ولا شيء. هي إلها ساعة لفت كل التخوت ورجعت لهذا ومبسوطة فيه وبتصيح. ايوه okay خلاص قالت حبيتي. خلينا نشوف نروح اماكن ثانية، هوم سنتر حول الامارات، يعني هاي الشغلات. خلينا نشوف شو بيطلع معنا. Hello, good morning. Okay هون في برداية يعني، بس حطيتها انا مبدئيا في البيت. اجوا من سيدار ياخذوا مقاسات عشان يعملوا لنا هون ستارة لغرفة زينة، وحيعملوا wallpaper كمان لغرفة زينة كاملة. Thank you so much boss. Thank you, thank you. كثير شوب. عم بعلمها لبناني. ولا لا الله الله. هي حتصير gymnast عظيمة. قول والله. كل يوم تاكل بيتزا. ما شاء الله. تعالي بابا. بيتزا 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 عشان بس تكبر. عادي عادي ما في شيء. شوفيها بح خلاص. إيه، وين بابا؟ اوه شوفي اجرك كيف. عادي حبيبي، عادي عادي عادي. طيب كيف اجرك صارت؟ وقعت تقول لك لا. طلع رجليك. يا الله المفروض نروح نشتري الاغراض، بس زينة نوم حرام نامت والله زعلت عليها مسكينة، مع انه ما صار اشي على فكرة، تفرجوا تشخيطة خفيفة بس حرام توجعت كثير. فحاليا عم بستنى زينة تصحى، لازم زينة تكون مصحصحة ومروقة وعم تضحك ومكيفة ومبسوطة، غير هيك مستحيل تروح معي. ماشي هلا المفروض تصحى زينة بعد هاي الحركة. أخيرا صحيت زينة. في واو ولا نروح نلعب؟ ألعب بحر في No. Okay. يلا. Hi. وصلنا على مكان. شو بدك؟ وصلنا على مكان. نونا شوفي مين؟ امها هسه رجعت من الشغل. قاعدة عم بتنادي ماما شوفيني وقعت. حياة الله هيك. ماما هذا للاولاد، انت ال pink الي. لا ماما no. 1500 درهم تخت زينة. طبعا الخزانة ما بدنا لانه عندنا خزانة، بس انا ما حبيت تخت كثير صراحة. يلا فوتي جوا اسكر عليك الباب، فوتي. مين؟ Okay فتحنا لك. شو بدك؟ يا أمة الله، هي حتضل على التخت هذا اليوم. في هاد التخت كمان لزينة، على فكرة كثير حلو هذا التخت والله. بس والله غير تشقلب على كل درجة زينة. عم ترتب الغرفة، صارت اعتبرتها غرفتها خلاص. بدي صورك هلا تفضحينا بعدين. لازم هي بتطلعي معنا على اليوتيوب انت. ليه؟ ليه مو مقرر هسه؟ ولا؟ الطقم هذا كامل لغرفة كمان القعدة. مثل ما شفتوا بالفيديوهات انه الصالون تبعنا كبير، فيا بنجيب طقم كبير يا بنجيب يعني طقم كبير وطقم ثاني للقعدة، يعني بنجيب طقمين. طقم ولا طقم؟ فهبه حبت هذا الطقم مبدئيا. Okay انه هذا هيك وحقه 3000 درهم. ما بعرف، خلينا نشوف، لسه عم نقرر. بعد هالفيديو بنشوف كومنتاتكم، بنشوف شو رايكم. عم ناخذ اكثر من option، يعني صار في اشياء براس هبه، يعني انا قد ما قررت بس هبه تقول لي هذا الاشي خلص. يعني لو قعدت لبكره لبكره انت بس تقولي هيك انا بجيب لك. زين يلا صبي شاي. شاي؟ ايه صبي لي شاي، بدي اشرب شاي. شكرا. ايوه شطوره. هذا الطقم كثير حبيناه، عن جد كثير حبيناه. سعره شوي مبالغ فيه بس لذيذ يعني. انتم شو رايكم؟ هي الغرفه كثير حلوه، بس هيك لقعده يعني نعملها زي corner قعده، حسيتها كثير حلوه. شو رايكم انتم؟ وهذا الطقم لغرفة الضيوف. يعني احنا زي ما حكيت لكم في طقم لغرفة الضيوف، في طقم للقعدة، يعني هم الاثنين حيكونوا بواحد. شوفوا شو شافت زينة، شو هاد؟ ما شاء الله. على فكرة هاي ممكن كمان تكون من احد الخيارات اللي ممكن نجيبها. هاي تعي شوفي، تعي تعي. ما شاء الله. اسمعي خذ لها هذا خلاص. okay صار في عندنا option غرف لزينة، في عندنا هذا ال option نفس ال wallpaper ممكن نحط وهيك شغلات، وعندنا كمان هذا ال option فينا نحط كمان زي هيك شغلات. فشو رايكم؟ احكوا لنا. شو عملتي؟ عاوزة. شو ها؟ والله عندهم شغلات حلوة والله، هيك قصص البيت. ما وين محارم؟ اسمعي عم بتوسخ ثيابها. اخر مرة باخذك معي، انت جننتيني، مش طبيعي قديش بتحرك كل شيء بتضيع. خدي baby crying، تعي هيو تعي خدي. غير هيك ما بتيجي انت ها؟ عمار كيفك؟ بعد زمان عمار اجى عندنا على البيت واخذوا مقاسات البرادي كلها الحيطان، وقال لي تعال عندي البرادي ابشر. قلت له خلص معلم. صراحة ولا؟ طبعا بدنا نفرجيهم، بدنا نفرجيهم، احنا ما بنخبي شيء معلم. لسه في جولة في منزلي وهذه الشغلات، بس عندنا تقريبا 4 أو 5 غرف بدنا نحط فيهم برادي مبدئيا. فاحنا حاليا عم ننقي الالوان الموجودة هون. خليهم يحزروا اللون بقى موجود اي لون. فعمار حاليا عم بقول لنا انا حاعطيكم لون بالبق على كل يعني مش مقيد، مش مقيد. ايوه يعني انت فيك تلعب قلب المخدات بالاشياء فبزبط اللون. مبدئيا احنا اخترنا هذا اللون للعفش البيت مبدئيا يعني، بس انا هذا اللون كثير بحبه. نحن بدنا نختار شيء matching مع هذا اللون، مع هذا اللون. صحيح عندك الموضوع كبير. يلا روح طالعه. عمار بقول لي هذا اللون بطبق اكثر شيء على هذا، لانه من درجاته هو افتح شيء بينهم. ايوه واي شيء بينحط معه بالضبط. مع اني انا كثير بحب الغوامق، بس انت والمدام اتفقتوا انه خلص غالبية عظمى. خلص معلم، انا ما الحكومة شو بتقول انا ما دحشني. عم ناخذ راي زينة. طيب انتوا اثنين، زينة تعالي وانا اثنين. زينة تعالي بابا. اي وحده؟ زينة تعالي شوف اي لون احلى لون. زينة اي واحد؟ طلع هلا كيفت. اي لون؟ شو؟ purple. طبعا عمار عم بيحكي لي كل فكرة البرادي اللي حنعملهم يكونوا كهرباء. كثير حبيته. لا انا ما كثير حبيته، هذا احلى. خلص فيه اخضر. هاد مع هاد مع هاد، يعني هذا حيكون كم حيط؟ كل الحيطان. 4 حيطان تقريبا. 3 عمر. لا لا صح، فيش 6 حيطان صح. افتح افتح افتح. حيكون هذا 3 حيطان، وهذا محل ما بنحط تخت زينة حيكون هذا. يا زلمة درجات الالوان 1000 درجة لون. رجع للاخضر. رجع للاخضر. احلى لون بحياتي الاخضر معلم. متحيرين، ترقبوا النتيجة النهائية بال vlog الجاي ان شاء الله، او مش الجاي يعني بال vlogات الجاي، يعني بس يركبوا كل شيء، يعني مش حستنى انزل vlog قبل ما يخلصوا كل شيء. ايوه ايوه لل vlogات الجايين. والله ماشي استنى bye.